ممكن تتكلم لنا على la nuit des dictons؟ هذه la nuit des dictons هذه معروفة عالميا، اللي انت تنظمها، وين معروفة فيها ابطال ولا كاينين ابطال من كاع العالم، وهذه la nuit des dictons تندار كل عام في شهر مارس، اللي تجرى فيها هذه الدوره، فيها ملاكمين ابطال. ممكن تحكي لنا كي جاتك الفكرة باش درت هذا la nuit des dictons؟ نعم، الفكره، ال combat تاعي في 2005 في Bercy، 2005 في Bercy، كماسيت شويه، ال moral تاعي كان شوية من l'entraînement دائما، كماسيت شوية نعيا. ما بغيتش نحبس كيما هاك، parce que كان الجمهور تاعي من تاع Tours يجي يتفرج عليا، كان هذوك صحابي فما تاع باري، الجمهور تاع باري. نحكي مع واحد صاحبي. كانوا نقولوا les supporters، جماهير كبار يتبعوك. ايه، في يقولوا les fans. تمشي. يمشوا معايا، والاكثر منا من تاع Tours. المهم من مدينه. كانوا يشجعوا فيك. نحكي مع صاحبي دانيال، قلت له: دانيال، انا يا دروك باغي نحبس sport، بصح ما نحبس، mais راني باغي ندير les galas دروك، راني باغي هذا الشعب اللي ما يقدرش يجي من Tours كاع، 3000 1000 3000 personnes ما يقدروش يجوا، بصح انا ايوا، انا في ذاك الوقت كنت نعرف les champions، مراد صاغي، فابيو بينكا، كمال جمال، فريد كيدر، كاع هذوك les champions تاع في ذاك الوقت، الابطال هذو كاع نعرفهم، صحابي. سامي كبشي اللي كان فاني عنده كيما نقولوا حنا les contrats مع la télévision، فاني قال لي انا ما كاش مشكل، ايوا. ايوا، اسمع، قالوا لي كاع نعاونوك. هيا جات كيما هكا على الله، جيت ل Tours، هدرت مع ال club تاعي تاع بكري، دي La Riche، مع ديدي ماسي. قلت له: ديدي، انا ها ال projet تاعي، لا راك باغي تعاوني نديروها في رحبه. هو au contraire قال لي انا ماذا بيا منا. انا درت ال rendez-vous مع ال palais des sports، ريزيرفيته، هذه هي الاولى. ومن بعد شفت مع اصحابي كاع les boxeurs، قالوا لي احنا رانا معاك. وزدت التلفازه مع سامي كبشي، قال لي انا نجيب لك التلفازه اللي ديروا une belle couverture باش la communication من الخطرة الاولى، يسمى من الاولى قالوا لي احنا نتبعوك. هي الفكرة جات كيما هكا بخي انايا. ممكن تحكي لنا على الدورة الاولى اللي بديت فيها، شكون هما الملاكمين شاركوا في ديك الدوره؟ Normal، هما الاولى كاع مراد صاري، هو قال لي كان معايا مراد صاري، هو ساكن في باري، هو اللي بكري كان champion du monde، ال premier، ايوا، ال premier، هو الاول اللي ربح ال ceinture تاع اللومبيني في تايلاند. كمال جمال في هذاك الوقت كان فاني un grand champion. فابيو بينكا كان هذا كان كماسا، بصح كان très très fort. زادوا تاوعنا حنايا من ديت تاوعنا وحدين من Tours، بصح هذو les champions اللي هما اللي عاونوني، اللي aussi parce que مع الاسم تاعهم العالم كله تبع هذا، تبع la nuit des titans. هي الخطرة الاولى ضربنا بالقوه، القوة تاع الملاكمين اللي كانوا déjà معروفين في العالم كاع. هذا كان الاعلام بزاف، ثاني التلفازات بزاف. ايه، في Canal Plus، يسمى كاع الناس يشوفوا. وزاد فاني زدنا الجمهور تاع Tours ما كانش موالف بالكالا كيما هاك، يسمى انا جبت لهم كيما نقولوا، كيما قلت لك، الساعة قادر تجيب 20 boxeurs ودير في Tours، بصح ما تقدرش دير. هي في راسي كانت كيما هاك. الخطرة الاولى قلت الفكرة هذه هي باش نجيب الكالا كيما هكا، ندير لهم spectacle وين الواحد الانسان يشوف. ومع التالي انا في قلبي كانت غير الانسان كي يخرج اللي فوت سهره شابه وفوت ويقول في راسه العقوبة العام الجاي، ايوا، العقوبة العام الجاي ان شاء الله. هي voilà الفكرة تاعي من Bon، نظن وقيله في هذا الشهر تاع. مارس 2023 راهي كاينه شحال؟ هي الدورة 16, voilà, c'est la 16 دورة. ايوا, c'est la 16e édition. En plus دروك la nuit des Titans معروفه ماشي غير اكثر كيما نقولوا حنا les champions جاو هنا في Tours. جبت بواكاو, بواكاو حتى واحد ما جابو هنايا في فرنسا من غير سامي كبشي. جا خطرتين برك, جا خطره الاولى في باري والثانيه هنا في Tours. كاين فاني سيريل غان جا عندي في 2017, بوكسا مع بريس غيدون, ربح سي غان, ربح. عامين من بعد ولا champion تاع l'UFC. يسمى حنا دروك la nuit des Titans معروفه في كل عام ويخرجوا منها فاني les champions. كاين اللي خطره يجي الخطره ال combat الاولى تاعو, les organisateurs من بعد تاع العالم كاع يشوفوا, donc يعيطوا لهم, ايوا يعيطوا لهم. سيتشي تشاي كان ربح بالك 13 خطره ولا 14 خطره ال titre تاع ال Glory, مولا 10, pendant 10 ans, 10 سنين وتا واحد ما ربحوا. انا الاول اللي جبته هنا في اوروبا, كانت في عمره 18. كاين بزاف الملاكمين اللي فاتوا هنا في la nuit des Titans. تكلمنا عن الملاكمين اللي ان شاء الله غادي يجوا سنة في هذه الدوره الاخيره هذه في شهر مارس. نعم, كاين جبت ترك, جبت l'Algérien, درت un tournoi تاع اربعه, كان فيه واحد مغربي, واحد جزائري, واحد فرنسي, واحد تايلاندي. التايلاندي هذا الخطره الاولى فاني وراه جاي, niveau international, niveau mondial, vraiment ça va être difficile de définir le vainqueur. كاين فاني Vidat. Vidat, c'est un grand champion. Et il a boxé il y a 3 ans ici à Tours. Il a gagné le tournoi. Et après, il a participé aussi. Il a boxé au Glory. Donc, il revient ici sur Tours. On a aussi تاوعنا من تاع Tours. كاين Fouzi Djelal, qui est un grand champion. كاين Ali Farchi, qui est aussi de Tours. Il y a Ovik Zakarian, arménien d'origine, qui va aussi boxer. كاين عندنا Youssef, qui est de mon club ici, qui va aussi participer. On a vraiment des grands champions عالميين اللي جو pour le 4 mars ان شاء الله. احنا هنا رانا موجودين في القاعه تاعك, قاعه الرياضه, la salle de boxe, قاعه الرياضه, ملاكمه كيك بوكسينغ. المهم ممكن تحكي لنا شحال وين شحال عندك من كيما نقولوا les adhérents, شحال من هنايا؟ تحكي لنا كي جاتك فاني الفكره باش اسست قاعه هنايا رياضيه، هذه القاعه معروفه. إيه، هي الفكره هي كي جاتني الخطره الاولى باش ندير الكالا في 2006, ولا بد derrière تزيد دير ال club. انا الخطره الاولى حليت ال club في سانيتاس في la rotonde, بالك 300 في الصاله هذيك, وبزاف من les jeunes تاعنا تاع سانيتاس اللي ما شاء الله نجحوا. وهذه القاعه خرجت ابطال؟ اه نعم, خرجوا. كاين خرج, كاين كيلي غالادغيس, يعرفوه بزاف هنايا, كان champion d'Europe. كاين les deux frères jumeaux جيلي جيل. كاين aussi حميدو عبد اللاوي تاعنا نتاع سانيتاس اللي ربحوا. كانوا بالاكثر هما. ومن بعدها من 1018 تحولنا من السانيتاس, من 2018 تحولنا جينا هنايا القاعه هذه, la salle هذه. والحمد لله هذو عامين شويه فوتناهم صعاب مع الكوفيد هذا, المرض هذا ضرنا شويه parce que بلعنا الصاله عامين. بصح العام هذا الحمد لله الشعب بالاكثر, انا بقى 200 adhérents في الصاله تاعنا, 200 رياضي, طفل, voilà, البنات والفتيات وايوا. وعندنا فاني les jeunes compétiteurs، عندنا الحمد لله السنة عندنا بزاف les jeunes اللي راهم لونساو رواحهم في ال championnat. Déjà عندنا 10 راهم مكاليفين ال championnat تاع de France، plus ce week-end هذا اللي راه جاي فاني عندنا سبعة ولا ثمانية في ال championnat régional. الحمد لله، قلت لك c'est un honneur pour moi et moi au contraire j'aime le sport، donc je serai toujours là et je continuerai jusqu'à المكتوب اللي كاتبه لي ربي. شكرا، بارك الله فيك. نشكر boutique J'aime Sport على الهدية هذه، شرف ليا. شكرا وربي يعاونكم ان شاء الله. J'aime Sport.